النوبة وين ما تروح الصحونه هاي، بغداد متروسه بس صحونه، شني عازمين وادم كلها؟ يا يابا يا ابويا، جيب الصحونه هاي ما شاء الله. شنو العزيمة هاي؟ ها اسم الله اسم الله. تعبان كلش تعبان. السلام عليكم. عليكم السلام، هلا بالحجي. تعبت كلش تعبت. على راحتك على راحتك. حجي مضيع شيء؟ اي والله مضيع. خير؟ قالوا لي هنا محل مال ايش مكان مال استئصال. استئصال؟ يا ستار، عندك عملية حجي؟ لا يا عملية، استئصال مال هاي الثرثره. ها اتصال دولي. اي هو هذا اتصال الثريا. اي اقول لك هاي الثريا نفس هاي مال البيت؟ لا قلوباتها تختلف، ديك ام السن هاي ام البرغي. يا سبحان الله. حجي شنو ثريا؟ ثريا مو قلوبات، الشركة اسمها ثريا. اي هو جهاز نقال. اي هو انا عندي هذا بيه استئصال. عندك اتصال، لازم عندك واحد برا. اي بالخارج. برا؟ برا. وين، برا الشارع؟ لا خارج يعني برا الولاية. شكو عليك، اكيد يدز لك. لا ابني هو. اي والله. راح وين؟ يم عمه. يعني هو عمه برا. اي شكو عليك، اضربه بهالدولارات. يا دولارات يا دولارات، كل شهر اوديه الحصة مالته، ايش تعبان، كان فايله ويفتر على تعيين نفس جماعتنا، ايش بالشموس دور تعيينات. حصة هناك توديها؟ ايش اسوي؟ هاي مو خوش شغله. اي والله اقول لك بيش الحقه؟ الحقه والله مو سوا، احنا نبيع كيلوات. ايش تبيع رقي حجي؟ لا يعني النداء. ايه؟ النداء المكالمة واحدة احنا نبيعها ب 1500، بس الهلوجه الطيب مو 1500، 1400. لا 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 لا، هناك بالكراده قالوا ب1000. عليش انتم مغلينها عليش؟ عمي انت تدري بيش المحل، الايجار، السرقة فليه. وين سرقه فليه؟ شو قاعد بالشارع سرقه؟ عمي غير عزلونا البلدية. وين اكو بلديه؟ شلون شغله؟ امرنا حجي. هسه اريد اتصال. اتصال. اي. يا الله. قل لي ابنك وين اللي ساكن؟ ايش؟ نفس البيت. نفس البيت. شنو المختار دا اسالك اني؟ كان تقول وين ساكن؟ وين ساكن وين يعني بيا دولة خابر لك عليه؟ يسمونها شو اسمها هيك يم المسكيك. مكسيك؟ لا لا مش هاي، ايش مستر نام. نام هيك مستر نام. ايه؟ انت مبين نعسان حاجي، ليش ما تروح تنام؟ هو هذا قال لي عليه امستردام اسمها. نيوزيلندي. نيوزيلندا. هي هاي نيوزيلندا. هو راح من هناك يطلع لهن. هو بصفها يصير بالمجر. بالمجر. ايه من المجر يطلع. بالمجر. إيه بسيطة سهلة. ليش؟ بالمجر عمي الدقيقة دي يبيعوها يعني حتى ما اكون كذاب وياك، هي 1500 دي يبيعوها. ايه؟ لك ب 1400. لا يا عمي 1400 معطهن من قلبي ذني ال 1400، ايش ما اعط من قلبي اعطيهن. شنو جيبك مشلب بالبنكرياس راسا ما اعطن. عمي 1400 هواي، هناك قالوا لي ب 1000 دينار. عمي الكارت ماله غالي، الكارت ماله غالي، قوة يعني محل وايجار، ما نطلع خبزتنا. وين المحل؟ شو هذا حاط بالشارع، ميزو قاعد بالشارع. شو غير الايجار اللي قدام، الله يخليك. عمي ما علينا، شوية ساهل وياي. عمي بالعدل 1000. اخوش بالعدل 1000 يلا. انطيني المفتاح. يا مفتاح. مال الحوش. مال الحوش؟ غير مال الرقم. الرقم هذا عندي المفتاح كله. هذا اول شخط. ان شاء الله. حافظ انا على ان شاء الله ان شاء الله. بسيطة. حجي هاي شو 6 ارقام بعد 4 ارقام، من هسه بقيت 4 دقائق؟ شنو يا 4 ارقام؟ هو 6 ارقام. لا عمي 10 دولي، 10 ارقام. عمي هاي المجر بالعماره 6 ارقام، شنو كيفك انت؟ عمارة؟ ايه. ليش انا قصدي يا مجر؟ يا مجر. بابا انا مخابر على هنغاريا، انت تقول لي على العمارة؟ لا. ليش ما خابر العمارة بهذا يخابرون؟ ايش خابر؟ انت مبين عليك حجي ما ادري ايش فيك انت. انا تعبان عمي كلش. هذا يخابروا على العمارة، الزم. اي هذا العمارة رحم الله والديك. غير تفهمنا؟ يلا. هذا رقمك. رقم. اي. رحم الله والديك. بصفاره ترى. اي هاي صفرين. اي زودني شوية. زودك شنو؟ لبلبي هو؟ ها حصل. بس حجي ترى يحسب عليك وقت شوية، استعجل. صح. الو يا واد كويظم. لا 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 انا خوخ ابو كويظم، استعجل شوية. لا ايه شلون؟ لا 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 انا خوخ كويظم. ابو كويظم فضها، نريد نعزل. لحظة اجى ملعون. من وين اجى؟ كويظم. لا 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 انا خوخ. يسمعك، لا تصيح حجي، يسمعك، هو قريب هنا العمارة هي. ايه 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 ايه. راح يقوم؟ انا خوخ حجي فضها. ايش ذبحتنا فضها؟ لحظة. لا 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 انا خوخ. ايه هذا خوش. ها حصلت؟ اي الحمد لله. بس طولت حجي، هواي طولت. هذا كويظم ايش بيه؟ شارع قلبك يمكن. كويظم من زمان ما شايفه. الحمد لله اطمئنيت عليه. الحمد لله. الحمد لله والشكر. قل لي، احكي لي بالفليسات ايش كثر؟ عمي خليه على حسابي. لا، ما ما دام يصير. هذا كويظم شارع قلبك. اي والله كويظم هذا. خليه على حسابي. ايش كثر؟ ما يصير. لا ما يخالف. 7000. ايش بيك؟ شو جولقت حجي؟ 7000؟ اي. قول لك ما اعطهم من قلبي، ما اعطي 7000. شنو معطل من قلبك؟ اقول لك شويه سهل لي شاشي القضيه. عمي صار لك ساعتين تخابر، بس انا خوك بيها 3 دقائق ذبحتنا وكواظم، لا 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 لا، بس هاي على 7000، مو زين انا عاملتك هيجي؟ اقول لك شاو الحكي الزايد ياخذوا منه فلوس زايد؟ كل ما تحكي زايد ينحسب عليك نداء زايد، فلوس هواي. انا خوك. صاروا 20000.